مني ولا منك يا ليام؟ قولي ليا زهري قليل ولا وانت عليا خبيتي؟ كل ما نشد الحيلانة ونوقف على رجليا تجيني ضربة منك بها ظهري تقسمي. مني ولا منك يا ليام قولي. الله يا ربي، تساليت وما بقاش عندي كاع الجهد. فينك يا العربي؟ فينك يا اخي؟ من نهار اللي متي وانا كنطلعت وخليتي لي هاد الكرش، ما كنلقاش ما ناكل في كرشي، تقهرت. ولا اني هاد الكريشه هادي الله يجعلها تكون بركة مسعوده عليا وتجيب رزقها وربي يحن يحن. دابا بالسيف عليا نوض نخرج نشوف ما ناكل وما قداش. حبابي، ربي، ونشرب لي جغيمه بعدا ديال البنت الدريره. بسم الله، اللهم لك الحمد. ما بقى لي جد، ما بقى لي جد. نهز امي كتير، جاب الله شي حاجة نعمرها بعدا ونجلس شي 3 ايام ما نخرج. الله. مني ولا منك يا ليام؟ قولي ليا زهري قليل ولا وانت عليا خبيتي؟ كل ما نشد الحيلانة ونوقف على رجليا تجيني ضربة منك بها ظهري تقسمي. مني ولا منك يا ليام؟ قولي ليا زهري قليل ولا انت عليا خبيتي؟ كل ما نشد الحيلانة نوقف على رجليا تجيني ضربة منك بها ظهري تقسمي. كتابي فيك حزين. ربي، شنو هذا؟ تربيه. يا ربي حبيبي، بهاد الشموش وحاطينها. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله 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 الله، نديه معاي مسكين. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. هاد الشموش الله ياخذ فيهم الحق، حاطين في هاد الشمش يموت. الله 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 الله. يا ربي حبيبي، يا ربي اللهم لك الحمد على هاد الهبة اللي جاب لي ربي هاد السيلاد. الله يجعل يكون مبارك مسعود عليا يا ربي حبيبي. ماشي مشكل، نربيه هو وهاد الشيء اللي في كرشي ونكافح عليهم. ما عرفتي تكونوا قدام الخير عليا. هاد الشيء ما عطا الله، اللهم لك الحمد في هاد النهار يا ربي. الصلاة على النبي على بنيتها كي دايرة. الله ودي شكون يقدر يلوح هاد الزين كامل وهاد البراءة هادي. ولا اني ماشي مشكل، نتقاتلوا باش عطا الله، اللهم لك الحمد. مال بنيتي ما بغاتش تسكت، مالك بنيتي؟ ولا اني الحبيبة انا نوض دابا نمشي ندمر عليك ونجيب لك حليبه ونجيب لك رضيضيعه. ايوا رضع بنيتي، وهذا وعد عليا يا بنيتي وكنقولوا. انني غنتهلا فيك انت وهادشي اللي في كرشي باش عطا الله، غنكبركم وغنتعب عليكم حتى توصلوا ان شاء الله. اللهم لك الحمد. صافي بنتي، صافي حنا مشينا، غنعطي بنيتي ترتاح ونرتاح شوية. يا الله حبيبتي، صافي بنتي، صافي. حبيبتي حنا غناكل دابا. يلا يلا، ما بقات لي صحة ولا جهد. هاني هاني بنيتي. هاما هاني. هاني هاني هانا بنيتي جانا، هانا بنيتي جانا. غادي غادي، يلا بسم الله. شربت انا شي ديال الكريم، ما كلش ديال الخبز، سخافت مع هادشي اللي في كرشي كيسف لي بوحدي. اللهم لك الحمد. اسالي انا شي بحال بنتي. الله يا ربي، شنو حنا نمشيو نرتاحو بحالنا في الدار. يلا بنتي غير بشوية علينا، راني متقله. الله يا ربي، الله يا ربي، وشنو غندير يا ربي حبيبي؟ حتى الخنزه ما بقاتليش. يا ربي سيدي، يا ربي يا ربي، الله كما تحيد لها هذا السخانه سخونة بزاف، حتى الفلوس ما بقالي، حتى حاجة ما بقات ليا. بنتي حبيبتي، الله يشافيك يا بنيتي، الله يشافيك، الله يشافيك. كرشي، وقيلا غنولد. ما بيدي البنت، ما بيدي الولاد. بسم الله عليك يا بنتي. يا بنيتي. ناس التليفون عيط نادية الشهرة. غنولد. هذا هو الحريق. الو، عتقيني نادية، عتقيني، انا فيها الحريق تتجاهد عليا، غنولد. عتقيني الحبيبة دابا. ربي جمعوا عليا نطرق كاملين، جانا عندي مريضه. عمي عمي، الله ينعس الشيطان يا بنيتي، وشنو باغية؟ بغيت نخرج شوية. انا نشوف جانا تخرجك، انا براسي باغا نتكا، راني عيانه في راسي. ايه جانا نوضي. مالنا؟ باغا نخرج. انا اختي عيانه، ما فيها لا يخرج. شوفي هاد بنت الزبالة كيف بغات تخرجني. بنيتي وما قاداش نهضر. نوض بنيتي جانا خرجيها، الله يرضى عليك. قلت لك من الاول هادي راه بنت الزبالة ما فيها خير. امي راه ما كتحترمنيش هادي، هضري معاها امي. ما بقاتش كتحترم، كلمة جوج بنت الزبالة. يا بنيتي الله يرضي عليك، راني عيانه ومريضه، الله يرضي عليك راني بقاي اختك، راك تحترميها. بنت الزباله. راها بنت الزبالة ودارت فينا الخير، وراها هي اللي واقفة معانا وهي اللي كتجيب لنا طرف الخبز. نعلي الشيطان، ما بغيتيش كاع ديري عقلك. نوضي المريضيه، نوضي يا بنيتي خرجيها، الله يرضي عليك. اخ امي. كتلاقاو عليا وتحاماو عليا، بلاتي نوضي. تنكبر وتشوف اش ندير لكم. يلا نوضي تقعدي. عيفوني عيفوني ذمتي، نفعوني عيفوني عيفوني. هاد بنتي ما كتساليش عندها عاشوره امي، العام كامل وهي عاشوره. عيفوني نفعوني عيفوني. واخا امي واخا، حلي نوضي. لي هادي ونمشيو، حلي. غنحلها لك برا، غنوضي. يلا. يلا زيد يلا يلا نوضي. وعليك امي. نوضي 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 زيد. بنت كفالي شوية، ما بقى لي جهد ولا صحة، كبرت. الله يجعل ربي قلت لي نروح حتى نشوف هاد البنات هاد بحق هذيك الحلقة، وجانا ربي يخلف لها هادشي اللي ضرباتو معانا تماره، ونشوفها مخيرة يا ربي يا ربي يا ربي يا ربي. وباغا نحج. الله ينعس الشيطان الحرامي، ديك اللوبيا راه تكون تحرقات. اجي بعدا، هادو راه اكثر من 3 السوايع باش خرجوا، تعطلوا بزاف. فين مشاو؟ نوض على سيدي وعدي نشوفهم. يا ربي حبيبي ما فيا تيسير. شوف بعدا صندالتي. يا ربي حبيبي فين مشاو هاد البنات؟ نمشي نقلب عليهم. ياك ما نقول لك ما تبقايش تحيدي لي الصنداله. خالتي يا بنت الزبالة، انا غنوريك. ديما فيك التبوحيط والتناخيط. سيري بعالك. والله حتى نقولها لامي. كنقول لك خلينا نتبردوا، انت ما خليتينيش. ايوا راكي تبردتي وفزكتيني وفزكتي حوايجك، شنو بغيتي اكثر؟ شو رجليك ولاو مجروحين والضربه. ما كيتغوتي. انا ساكته اختي، فهمتيني؟ تفو عليك، مني جيت حنا اللور اللور. قليلة الادب، انت اللي ملي جيتي وحنا اللور اللور. كنت انا امي هانيه قالت لي منين لقاتني. صافي صافي ما تبكي. وصافي صافي، ضحكت معاك ضحكت. صافي طلقيني. صافي، صافي. طلقيني. انت منين تزاديتي قالت لي امي فرحات حيت كنا عندها بجوج بينا، وشوف امي كيفاش كتصاحبك وشافت لك البندير. يلا شد. يلا. عيسون عندك الحساب. لا نطبل معاك. عيسوني، يلا عيسوني وعليك دنيا تسعوني، عيسوني عيسوني وعليك دنيا تسعوني. هاك على اختي، هاك هاك على اختي الغزالة. اريني. هاك يلا. صورك. صافي، تفو عليا يا تفو عليا. ايوا يا ربي يا ودي شي تاويل بالخير. واختي في الجوع. ورا امي كطيب لينا اللوبيا تكون وجدات. لوبيا وانا بغيت دجاج بالبرقوق. اما كنقولولوش الدجاج بالبرقوق، اللحم بالبرقوق. واش حنا عندنا فلوس اللحم بالبرقوق اختي؟ كنا رباتني شي عائلة لاباس عليها، نتوما مقشفين يخ منكم. دابا ربي يسهل علينا اختي، دابا ربي يسهل علينا تبقاي تاكلي اللي بغيتي. يخ تفو عليكم كاملين. الله يهديك اختي، ما عندك عقل. ديني الله يهديك انتي، اخبارك امي لقات غير الزبالة. اخبار اختي امي لقاتني في الزبالة، اخباري كل نهار كتقوليها لي. وراكي بنت الزبالة. يا بنت الحرام، وفين عايشين حنايا؟ في الزباله. دائما كتعايريها بهاد الهضرة، غنشق لك راسك. ما كتغوتي تغوت عليا. ما نغوتي عليك، فين سايرين جانا في السجن؟ عرفتي دات ليا، داتني للما وخدت لي الصنداله وهربت بها. يا سكتي. فزقتني بالما سكتي راسك. كاملة. حنا احسن ما نشق لك راسك. امي هاد تعطينا. راكي عارفه هادو في عايلها، والله الا هي اللي دات لي الصنداله وبقات ترشني بالماء. شوف امي حوايجي كازدين. لا لا لا. فزقات حوايجها، فزقات حوايجها. دبان امي الدبان. يا بنتي حنا هادشي ما عطا الله، كوني تحشمي وبقاي تحترمي اختك. راه فيها الجوع. نوضي راه اللوبيا حتى هي تحرقت، نوضي ندير لكم شي بيضات بمطيشه. هديتيني هديتيني. لا على عائلة كي دايرة تفو عليك. نوضي كوني تحشمي، نوضي. نوضي. نوضي نديرو غير بيض بمطيشه وناكلو اللي كتب الله. عيسوني عيسوني. امي شوف امي، انا راه غادي نمشي نتلاقى صاحبتي كوثر حيت درت معاها نمشيو نقلبوا على شي خديمه، وانتي دخليها ديال الدار وكليها مسكينه شي حاجة راه جاها الجوع دوخاتها الشمس. صافي. سيري بنيتي، بغيت يلا، لك راه الرضا غادي وبغيت نمشي لك نتلاقاو. الخطبة السلامة. فين غادا؟ بنتي، سيري يلا ويسهل. انا نمشي. فين غادا؟ منينا من الهضرة. فين غادا؟ الله يرضي عليك. بنت الله الزبالة يجعل فين غادا؟ الله يجعل لك في كل خطوة السلامة. فين حطيتي يدك عمرك تخسري يا جانا يا بنيتي. وانا نخسر. ما تخسريش، انت هي بنتي، انت هي كلشي. زيدي حبيبتي وشيت زيدي. لحم بالوالدين. تعطينا كوثر. ساعة كنتسنى فيك. انا نصبر وانا جالسة عليها. بخير، ما بغيتش ندخل عندك، قلت راه غتلقايني هنا في الشارع. راه انا تعرضت لك، ما بغيتكش تدخلي للداخل. كي دايرة؟ بخير الحمد لله. دايرة طاطا لاباس عليها؟ لاباس عليها والله الحمد لله. نضرا اش درتي لي في داكشي ديال الخدمة؟ الصراحة بيني وبينك ما لقيتش لك خدمة، ولكن شوفي الا احتاجتي شي حاجة نعطيها لك، والله حنا خواتات. الله يهديك اختي كوثر، حتى انت راكي مقاتله مع الزمن، واش تبقاي ديما تعاونيني وتزيري راسك؟ لا لا اختي ماشي مشكل ما بيناتناش، انت عارفه وانا عارفه اللي كاين. راني عارفه اختي كوثر، راكي عارفه انا علاش بغيت نخدم، باغا نعاون امي ونداوي اختي مسكينه، راه غير الظروف وصافي، ما كرهتش انا نكون جالسة وعندي كلشي موفر ليا. حتى انا اختي راني عارفه، راني والله ما مقدراك. بقيت عارفه ما ندير، كايبان ليا في شي حرقه. في راسك راه انا عندي هاد الفكرة وديما كنهضروا فيها، اجي يلا نحرقوا. حتى انا اختي باغا نحرق، اش بان لك في هادشي؟ بانت ليا مزيانه، ولكن راه الفلوس راه ما كاينينش. واش غنديروا؟ شنو هو الحل؟ الحل تسناي تسناي تسناي، كنعرف واحد خونا غادي نعطيه الشيك، une fois نوصلو تما نخدمو ونعطيو فلوسو. برافو عليك. ولكن شوفي نوصلو خصنا نكونوا capables، فهمتي؟ ما نبقاوش كوني نضيعو هانيه، انا فلوسنا. راكي عارفه اختك الدمير ما كاينش. عارفه ديك وزيدي كاين. نتكلوا على الله، نمشيو عند امي للدار نهضروا معاها. نمشي معاك. وديك الساعة يحن الله. يلا زيد. يلا زيدي نمشي معاك. الله يا ربي حبيبي. امي كل فزقت لي سروالي، كنعملهاش انا، كتبقى تهكر عليا. ما طرا باس بنيتي، الحوايج دابا ينشفوا. شوفي هلا يخطيها علينا مسكينه، من نهار اللي كبرت وهي سايرة تضرب في ال curfew وتمارا علينا مسكينه، وتخدم وتجيب لنا كل ما كانتش. شكون اللي غيخدم علينا بنيتي؟ الله ينعل الشيطان. وتمشي بحال هذا يا بنت الزبالة. نعلي الشيطان يا بنيتي، هادك راها اختك مسكينه، وما تعاوديش تقولي لها بنت الزبالة، كتحيدها من فم السبع وتجيبها لنا حنايا. الله ينعل الشيطان، حني في اختك، الله يجعل ربي يسهل عليها ويحفظها ويسترها ولا يخطيها عليا يا ربي حبيبي. لا يخطيها علينا، واش حنا لا خطينا عليها؟ اويلي هي خايبة اصلا. شوف بنيتي، ما تعاودش تقول على اختك خايبة، راه لا يخطيها علينا. صافي صافي ما خايباش، صافي تجيب لي مصاصات بزاف ونوضي دابا عتقينا، جيبي لنا ما نجغدرو. هاني غنوض نصاوب لك تاكلي. يلا سربي سربي راسك. هاني نايضه. وجيبي لي شي كاس ديال العصير وغسلي لي رجليا. يلا سيري، لا ردي عليك بنيتي. علينا العواسر الحنا وتقاسر. جيبي ديك الزماطه وزيدي تاكلي جديد. جبتي لينا المازوت. المازوت. اختي واختي ما تاكلش. كولي دابا، هي دابا تجي نصاوب لها. يلا عادي خبيني حتى شوية نعاود ناكلها. يلا كولي. عندك ساعة كبيرة لي عرق. كولي راه حنا جيعانين، كولي. اويلي دايرة غير بيضة وحيده. يا راه حنا جوج بيضات، كتقولي بيضة وحده. كولي كولي وحمدي الله وشكري باش يطرح ربي البركة. لا ولا بركة في راسك. لا حول ولا قوة الا بالله. خليني لا حول ولا قوة الا بالله. تعرفي في الطيبيخ باسله. سكتي شوية. امي انا جمعت لك الطبلة وبقاو تقول عليا حمقى. بنيتي شكون اللي قال عليك حمقى؟ الله يرضي عليك، انت جمعتي لي وصوبتي لي الله يخطيك. وتا انا نخبع لبنيتي واحد الحاجة زوينة. بصح شنو هي؟ هاكي هانتي كولي. واخا خامجه وغامله ماشي مشكل. ما خامجاش يا بنيتي، غير الشمس دارت لها هكا. يلا اري المصاصه اللي عطيتك. مصاصه؟ اويلي طاحت لي بنيتي. اري هيا جاجه يا جانا وغتجيب لك وحيده. نوضي سيري. غنمشي نخرج نلعب مع صحاباتي. سيري بحال انا نرتاح شوية يا سيري. هاد الخوخه خامجه بحال وجهك. والله الا حادقه رجعت تطلع النبي على بنيتي. الله نرتاح شوية راني عيانه. امي يا بنيتي كيف بقيتي؟ كيف درتي؟ انا سلامتك، الله يرضي عليك. كيف مزيان؟ كيف درتي؟ فين غبرتي يا بنيتي؟ لاباس عليك؟ ايوا امي كنت غير مع كوثر. فين خرجت احلام؟ راه بنيتي خرجات مشات تلعب مع كراناتها، حمقاتني في عقلي وانا ما بقى لي طنونا المشاكل. واش غديري يا خالتي؟ الصبر وصافي. كي دايرة بعدا؟ كي دايرة مع صحيحتك؟ بخير؟ ونقولوا بخير بنيتي وصافي، عدي وصافي تا يعديها الله، ما عندنا ما نديرو. غير ديك المزروبه محمقاني، اختها عيات معاها لا اله الا الله. وغير صبر يا خالتي، غير صبر، ما عندك ما دير. الصبر امي الصبر. عطيني اختي ديك المخدة نحط عليها ظهري. هاك اختي. اسمعي لما جيت نهضر معاك في واحد الموضوع الله يعطيك الستر. يا بنيتي امي انا ما بغيتش نبقى في هذا المغرب. الله جانا يا بنيتي، وفين باغا تمشي وتخليني بوحدي غريبة في هاد الارض؟ الله يا جانا غتسخاي بيا وبختك، وشكون غيبقى معانا؟ وشكون يجيب لنا طريف د الخبز؟ وشكون اللي غيهزنا؟ امي الله يهديك، هادشي كله راه باغا نديرو على ودكم، راه باغا نمشي نقدكم ونقد راسي. وصافي يا خالتي ما ديريش بالك، راه انا وجانا غنمشيو بجوج وان شاء الله عمرنا ما غادي نساوكم وغنديروا لاباس ان شاء الله. يا بنيتي حبيبتي، وراني خايفة عليكم وتمشيو لبلادات الناس، الغربة صعيبة انا اللي سامعه بها. ما تخافيش امي، ان شاء الله نمشيو نخدموا على راسنا انا وكوثر، راه بحال اختي صاحبتي من شحال هادي. هي انا اللي عارفه الغربة يا بنيتي، انت جلسي مع جانا ناكلو اللي كتب الله وتنتي. ولا خالتي حنا ضروري نخدموا ان شاء الله بلا ما تسهل علينا كاين شي حاجة ديال البكا امي الله يهديك. جانا شكون يشوف عليك؟ صافي امي، شحال من واحد مشى ودار لاباس، حنا ما غنتعطلوش ونمشيو غير نخدموا. امي ما تبكيش، ان شاء الله يكون الخير. صافي خالتي انا اللي عارفه الغربة شنو فيها. يا امي الله يهديك، قولي لنا الله يسهل عليكم وخلينا نمشي. صافي خالتي عافا، قولي لنا سيرو. الله يديكم على خير. امين امين. الله يجعل ربي يستركم. امين. الله يجعل ربي يوقف معكم فين ما حطيتو يديكم وتوصلوا عيطوا ليا. جانا يا بنيتي وشكون يصغرني؟ جانا غتخليني خلا. جانا الحبيبة جانا وصافي غتوصلي عيطيني. صافي كوني هانيه امي. بنيتي لا نسات فكريها. لا ما غنساوش ان شاء كوني الله. هانيه امي وصافي. تبكيش يديك. الله يديكم على خير. يلاه امي شوفي، انا غنجمع اليوم حويجاتي، وغدا ان شاء الله باذن الله غادي نمشي انا وكوثر نتكلوا على الله، صافي. سير يا بنيتي، نعرض لكم السلامه. امين. آمين. امين. عندكم السلامة يا وانا بنتي. نوصل كوثر ونرجع، صافي. سير يا بنيتي. امي انا غنجمع حوايجي باش نمشي دابا، راه كوثر تكون كتسناني. ويلي. صافي حبيبتي نعسي، غنخليك امي متكيه، خليك، انا نمشي نلبس حوايجي ونرجع نفيقكم باش نسلم عليكم ونمشي. نعسي الحبيبه، لا انا جاية، انا جاية، انا نعسي الحبيبه، نعسي. حنا ما نعسناش الليلة كاملة. جيب لي مصاصه. ومونيكا ونجيب كلشي ديري معاها. فين تمشي؟ تمشي ما تجي تهنينا من صداع. سكتي خلينا نعسو، لاباس عليها، ربي يحفظها ويسترها. نعسي. تلقيني فيك ريحه الخناز. نعسي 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 نعسي. الله نتبع بنيتي مسكينه. يا بويا خلي هاد العجب ناعس. يا ربي. انا نتبعكم، صاحبوني حمقى، انتم اللي حمقين. غادي نشريو مصاصات واخا. جانا بنيتي، ويلي امي لاش تبعاني؟ وعمرك ما خويتي عليا. يا جنى يا بنيتي ما شبعت منك. فين غادا؟ قلبي صافي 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 صافي، غير سمعوني، غير سمعوني امي، والله هادشي كله داير انا على قبلكم. غنمشي اختي غنخدم ونشري لك المصاصات بزاف، ونشري لك اللعاب، وندير لك عيشاري عيشاري، صافي الحبيبة ما تشريش. قلبي تقطع وكبرتي. صافي امي سيري سيري، انا غادي نمشي، انا غادي نمشي. وصافي صافي. صافي امي صافي صافي امي، الله يهديكم. هادشي المصاصات. وين يا صاحبتي؟ يا خالتي سلامه، خالتي. بنيتي الله يديكم على خير. صافي. ردي بالك عليها وترد بالها عليك. سيري بنيتي بغيت لكم الرضا. امين. سلامه. انا شنو بسلامه؟ سيري مع امي، قال لك بسلامه، بديتي عاود حلاقك وهبالك. سلامه اختي. الله يعاونك. تهلاي في خالتي. يلا امي تهلاي فيها، سيري. تهلا فيها. الله يهديكم امي، سيري، الله يعاونك. سلامه خالتي، تهلاي في راسك. سلامة يا بنيتي الله يديكم على خير. جيبي مصاصه. واخ سلامه. شوفي غنتسناو تما. فين درتي مع صاحبتي؟ راه ما يبانليش. هاي دوزو من هنايا هاي يتسدوا علينا ويديونا. جبتي الشاك؟ جبت كلشي، غنمشي تعطلتي يا صاحبتي. اختي راه كيشتي امي اللي بقات معطلاني. اودي السلاك اختي وصافي، راكي عارفه امي كيفاش دايرة. oui الله يسمح لنا من الوالدين، انا ما عندي اللي يخاف عليا الصراحة. وهادشي رانا بحال اختكم امي بحال امك، الله يدير لنا شي تاويل د الخير. داكشي اللي كاين اختي، الله يسهل علينا يا ربي ونوصلوا في النجا ونجيو في النجا. امين يا ربي امين. والله اختي تنستاهلوا الصراحة، بلادنا ما عطاتناش. إيوا نمشيو نجربوا ربي. حظنا لهيه. ربي يسهل، ربي يسهل اختي. امين يا ربي. هاهما جايين. شوفي نوضي وقدي راسك، واللي قلتها قولي عليها. صافي كوني هانيه، نوض نوض اختي نوض نوضي، الله يدينا على خير وبخير. امين يا ربي. سلامه يا ربي. امين. الله يا بنيتي واش هاد الخبر جبتي لي؟ يعلم الله فين راها كتلاطا بين ديك الماج وفي ديك الفلوكات. بنيتي علاش خليتيها وجيتي وغدرتي بها؟ ما كنتش ناوياك هكا. يا المسمومه يا نكارة الخير، مشيتي مع اختي ورجعتي بوحدك، اتفوا عليكم كاملين. وصافي خالتي راه انا شنو بغيتي ندير، انا ماشي لخاطري، حتى انا كنت باغا نمشي، وصلت تما وشفت الماج وشفت الفلوكات وتخلعت، كنت باغا نرجع معايا وانا عارفه ما. انت عندك يسحب لك انا حمقى وما كنبغيش اختي. انا اختي واخا لقات ماما في الزبالة انا كنبغيها، كديري خاطر وكتشري مصاصات وتعاومني في الواد. وصافي اختي وصافي، ما تبكيش يا بنتي، انا قولي لي انا قلبي حاس وكلني على بنتي جانا رايكم كلها الحوت. شوفي خالتي انا نجيك الصراحة، هذيك الفلوكه اللي كانت فيها راه تقلبات. يا ما تقوليهاش، ما تقوليهاش، ما تقوليهاش. وما تبكيش يا بنتي، ما تبكيش، وما تبكيش يا بنتي، هادشي اللي كنت والله. صافي صافي صافي. يا جنى وخليتيني خلا، وشكون اللي صحابي خليتيني ناتك ما خدمتش الدار شطبت بلا بيك. برا ولبس عليها صافي. صافي امي متبقاش مريضه، انا غادي نطبل لك ونقول لك عيشوري عيشوري وما غاديش تبقاي مريضه. اختي غاتجي، انا حاسه بها غادي تجي ان شاء الله. صوني صوني ديت عليك صعب. يعني ما عملتش صورة في الفراش، غترجع الحبيبة ديالي. صافي امي صافي، دريتيني في قلبي. انا معاك، شوف انا اللي كندير عقلي ومبقيتش كنعايرك، مبقيتش كنقول لك تفو عليك. احياني يا بنيتي ما كيحس بك بدا غير اللي تشوطت له. وراه مشوطه وسايره تشوط النهار على خوه. صافي امي صافي، ما ديرش بالك، انا نطبل لك وغتجي اختي وتجيب لنا مصاصات بجوجنا. عيصوني عيصوني. الله ودي يا بنيتي مش غيرجع. يا جدع وكنتي معمرة. السلام عليكم. جيتي يا بنيتي. لاباس عليك؟ دايرة اختي؟ سلامتك. لاباس عليك؟ كيف بقيتي خالتي؟ شوية راني فاش عطاني الله يا بنيتي. وصافي خالتي صافي، بركة من البكات، كيسير صحتك شوية. انا جبت لك عاوتاني الدواء وخصك شي حاجة نعاود نجيبها لك. صافي خالتي، جبت لكم هذا تحتاجوه، وجبت لك عاوتاني شي حويجات هكا احلى. جبتي لي بحال السروال بارد. والله يبارك لي على قلبي وعلى فراقها بنيتي. الله يرضى عليك ولا يخطيك. نهار اللي غابت، نهار اللي تا امي جيبي لها بحال هاد السروال. واه وصافي عرفتي، انا راه مني تفارقت انا وياها وانا ضميري مأنبني وكنقول اش داني نمشي انا وياها. وصافي خالتي، اللهم لك الحمد، هادشي ما عطا الله راضي بقضاء الله. صافي خالتي، اللي خاصها تقوليها لي نجيبها لك. لا خطك يا بنيتي عليا، راكي عمرتي عليا المشات العزيزة ديالي. صافي الحبيبة ديالي ما تبكيش. صافي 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 وصافي، واش خاصك شي حاجة؟ ما خاصني ما والو. تبقاش تبكي عافاك، صافي ما تبقاش. وتوحشتها. وانت عاد توحشتي، صافي ما تبقاش تبكي. صافي امي صافي. صافي دابا تجي غتجي غتجيك غتجي. غتجي. يا نمشي كيرجع. صافي خالتي عافاك ما تبكيش. يا نمشي كيرجع. وصافي خالتي الله يعطيك الستر. صافي والله الا عينينا طابو بالبكا. صافي بنيتي نسكت، ما عندي ما ندير بالبكا. خالتي انا كنت باغا نقول لك شي هضره عافاك الا جات على خاطرك. دابا انا داك الكاري راه جرى عليا من الدار وما بقاش عندي باش نخلصو. الله ودي يا بنيتي، بغيت نطلبك واش نقدر نجلس معاك شي ايامات. الا قبلتي عليا يا بنيتي جلسي. بالعكس انت اللي لا قبلتي عليا. غتعمري عليا الدار بنيتي، مرحبا بك، راكي ونسيني يا بنيتي ولا يخطيك. شكرا خالتي. الله حاجة بنيتي حاجة، مرحبا بك يا بنيتي. انا نوض نعطيك بيجيمه، بدلي حوايجك وجي نعسو. خليك امي، انا نمشي نعطيها البيجامات، عارفك فين مخبيهم في الخنشه. وسير بنيتي عطيها البيجامه تبدل وتجي ترتاح في حالها. الله يرضى عليكم. الله يعطيكم الخير. سير بنيتي معاها بدلي سير. شكرا خالتي الله يخلف عليك. بيجامه جاتك زوينة. زيني يامك حبيبي. ودي بصحة وراحة بنيتي، جات على قدك. ديال جانا. الله يعطيك الصحة. ديال جانا ديال جانا. وحطيها. علم الله واش ماتت ولا حيه ولا واش طرا بها. ايوا. حيه. حيه حيه حيه. ها يا ولا ربي تحط آمين. بيجامه امي ديال الشيطان جانا. اسكتي خليها. صافي غير راه خليها. بلاصة جانا جات نعلي الشيطان يا هاد البنت غتنوضيني نبكي. وصافي غير خليها خالتي، راه ما مديش عليها مسكينه، راه مريضه. راكي جيتي بلاصة جانا يا بنيتي وربي اللي عالم. صافي خالتي ما تبكيش عاوتاني. مريضة جيتي بلاصة جانا يا بنيتي جنت كارثة. آي الله يحفظكم يا بنيتي. غير خدك خالتي، صافي سكتي ما تبقيش تبكي. وصافي خالتي ما ديريش في بالك. انا حيه. ما يمكنش. شنو اللي ما يمكنش؟ خالتي شنو انت كتقوليها؟ لا ما كاين والو بنتي، كاين حتى حاجة. الصراحة هاد الناس بحال هكا فكرتني في ماما الله يرحمها، ديما كانت كتحطني بحال هكا على رجليها وكتبقى تحك ليا في شعري. الله يرحمها بنيتي، عاودي لي على حياتك على امك الله يرحمها ويوسع عليها. الصراحة الله يرحمها ويوسع عليها، واخا حتى انا ما عقلاش عليها بزاف. ياه. اللي عاقلة عليه هو ديما كانت كتعاود لي واحد القصة ديال اختي التوأم ديالي. التوأم ديالك؟ كانت كتقول لي راني عطيتها وندمت، عطاتها لشي ناس مسكينه وندمات. واش غنقول لك، انا شحال وانا كنقول مع راسي خصني نقلب على اختي، ولكن ما عنديش كيفاش غندير. عندك اختك؟ ايوا قريها سلعفانه، شنو مخبي علينا؟ باينة فيك كدابه. لا والله ما كنخبي شي حاجة، زعما داكشي اللي كاين غنقولو لك اخالتي. والله عمرني ما حليت قلبي هكا وبديت كنعاود لشي حد على اختي. عاودي لي يا بنيتي، عاودي لي شنو صرا لك وشنو وقع لك. وانا عندي ما نعاود لك اخالتي، داكشي اللي كاين راني قلتو لك. اللي عاقلة عليه هو ان ماما عطاتها لشي ناس. وحاجه اخرى كانت ديما كتقول لي راه عندكم نفس التوحيمه في عنقكم، زعما الا كان عندي الفلوس راه غنمشي نقلب عليها شي نهار وغنلقى اختي. اختك فين غادي تلقايها؟ الله يرحمها ويوسع عليها في هاد النهار. كيفاش الله يرحمها؟ علاش خالتي انت كتعرفيها؟ وادوي امي كتعرفي خاص هاد المشعكه يا اللي معدهم تولدوا لي حمارتو. هضري خالتي قولي لي كيفاش ماتت وفين كتعرفيها؟ بنيتي اختك هي جانا، ما كاين ما يتخبى عليك. شوف بنيتي راه نفس التوحيمه اللي عندك انت عندها هي هنايا. امك اللي حتى في الزبل الله ياخذ فيها الحق في هاد النهار، الله ياخذ فيها الحق في هاد النهار. كذبت عليك وقالت لك راه عطاتها الناس. يا بنيتي دابا ما تبكيش. انا ما يمكنش، علاش خبيتو على هادشي؟ ما تبكيش يا بنيتي، انا ما كنتش عارفه حتى شفتها عندك هنايا نفس التوحيمه. لا حول انا ماما ولا اش غنقول لك؟ اش غنقول لك يا ماما؟ كنتي خبيثة وعاودوا لي عليك الناس، ودابا تاكدت ان الخبز كيسري لك في الدم. صافي راه اختي جانا انا ماشي اختك. علاش خليتها مشات؟ علاش كان خصني نمشي معاها؟ يا هذاك الوقت تكون لاحتك تمشي في الزبالة. سكتي قطع لك الجدار. سكتي بنيتي سكتي، انت جيتي فالطه اللهم لك الحمد. حماق هادو ما عرفت منين تسلطهم عليا. الله اختي جانا ما ماتتش وانا حاسه بها غادي تجي وتجيب لي بزاف مصاصات كارطونه، تجيب لي كارطونه. عيصوني عيصوني زنت عينك سعوني، عيصوني عيصوني زنت عينك سعوني. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندم والعباد الغافلين قبلك وقبلي. يا رايح وين مسافر تروح تعيا وتولي، شحال ندم والعباد الغافلين قبلك وقبلي. الو كيفاش شكون؟ زعما ما عرفتيش هاد الصوت؟ جانا ما متيقاش، حتى انا ما متيقاش. بزاف د الحوايج وقعوا ليا. المهم شوفي ما تقولي لامي حتى شي حاجة، غنصيفط لك واحد السيد غيعطيك شي فلوس، سيري شري لامي اختي الحوايج ولبسيهم، وغيعطيك واحد العنوان اجيو ليه كاملين. عندي لكم واحد المفاجاة، وما تقولي لهاش راني حيه، ما تقولي لها حتى شي حاجة تجيبيها لعندي. يلا خليت لك الراحة. مسافر تروح تعيا وتولي. شحال ندموا العباد الغافلين قبلك وقبلي. فين غادا بينا هادي؟ وصافي تنوصلو غادي نتعرفوا. فين غادا بينا يا بنيتي؟ غير قولي لي. وغير زيدي خالتي، انا عندي لك واحد المفاجاة زوينة ان شاء الله غتعجبك. خليني ندير عاشوره عافاك. غنديروا لك عيشوره ان شاء الله، ونديروا لك اي حاجة بغيتيها، حيت غتكاينه واحد المفاجاة زوينة وغادي تعجبكم بزاف. ودابا غير قولي لي يا بنيتي فين دايانه خاسرة هاد الفلوس وهاد. وصافي يا خالتي، هادشي تستاهلي، راه ماشي انا اللي خاسرة، غير خلوني ساكته، راه غادي نقول لكم داكشي هنايا. انا ما كيعجبنيش هاد الحوايج. تزيدي بركة. كيعجبنيش نشد شعري. فين هاد البلاصة بنيتي اللي جبتينا؟ فين هاد البلاصة اللي جبتينا؟ بركة خالتي، الله يهديكم، بحال ما تلقاش فيا، غتعجبكم هاد البلاصة، غير تسناي. واتي بنتي شارا لنا هاد الحوايج ودايره هاد الفضيحة كاملة، كون جبتيها لنا ماكله حسن وقعدنا في دارنا. وصافي خالتي، تستاهلي كل خير، وبحال مخليكم انا بالجوع. زيدوا زيدوا اختي احلام. فين جايبانا؟ يا بابا تشرينا المصاصه كاملين. كاينه المصاصه، كاينه اي حاجة بغيتيها، غير زيدي. بسم الله، الله يجعل دخولنا بالخير. بنيتي فين جايبه لنا؟ وصافي خالتي، نتوما دابا غادي تعرفوا فين جايباكم. هادشي ما اللي فيها الطبيب. يبقى تفيد لي السنة. صافي راه كاينين الجيران هنايا، صافي سكتوا. اصبر. امي جانا. زيد امي، مرحبا بكم، مرحبا بكم. تبارك الله على دار بنيتي. هادي دارك امي. داري؟ اي امي، هادي دارك. ما بقاش ساكنين تما بنتي. لا امي، غتولي ساكنة هنا. دارك منين جات؟ كيك ما شفرتيها؟ اويلي اختي، علاش شفرتها؟ مالك مازال هبيله؟ هادي راه شريتها. ايوا جلسي اختي، جلسي باش تعاودي لينا شنو طرا لك. واخا، انا غادي نعاود لكم كلشي، ولكن امي قبل ما نعاود لكم هذا الشيء، اليوم خصكم ترتاحوا وتجلسوا هنا في الدار ونوجد لكم واحد الغديوه. ولكن ما قلتيش لنا هاد الدار ديال من؟ هاد الدار راها ديالي، من بعد ونعاود لكم شنو واقع. انا راه تكرفصت في الغربة، راه منين رجعتي وخليتيني راه الفلوكه ما تقلباتش، هذيك اشاعة طلقوها حيت البوليس كانوا تابعينا، وحنايا كملنا ومشينا. واختي واخا دازت عليا تماره، الحمد لله ربي جازاني، وما بغيتش نعيط لكم حتى شريت لكم هاد الدار وغنسكنوا فيها كاملين حتى انت كوثر. انا اختك اختي، وشوفي سمحي لي بزاف انني مشيت وخليتك وما قلت لك والو، انا تخلعت وحق الله. ماشي مشكل اختي، ماشي مشكل، من الخير من الخير. اللهم لك الحمد بنيتي اللي رجعتي لي ورجعتي على خير وبخير ودرتي لنا هاد الدار. الله يخطيك بنيتي، مني مشيتي مشات لي الصحة ومشاو لي العينين وما بقى لي والو، ولكن اللهم لك الحمد جيتي دابا وهي ترجع لي الحمد صحتي لله أمي، بنيتي. الحمد لله، الحمد لله أمي، الحمد لله. الحمد لله خالتي، صافي غير فرحوا. اللهم لك الحمد يا ربي، هذا النهار الكبير اللي بنيتي رجعت لي. ايوا امي، علاش ما قلتيش لي راهم اخواتات وعندهم نفس التوحيمه؟ امي كيفاش حنا خواتات وعندنا نفس التوحيمه؟ ياها بنيتي، راكم بنات كرش وحده. ها هي كوثر تعاود لك، انا ما بقى لي جد وتا بالفرحه راه لسان تقال لك. اختي حنا خواتات، وتا انا ما كنتش عارفه حتى لقات خالتي فيها نفس التوحيمه اللي عندك. ماما سمحات فيك وخلاتك حدا. المهم انا كنت صحابي عطاتك لشي ناس حيت هادشي اللي قايله ليا، ولكن خالتي قالت لي لا راه لقاتك حدا الزبل. واهم حاجة دابا حنايا مع بعضياتنا، ياك خالتي؟ ياها بنيتي، راكي وحده منينا، والله يسهل على جانا. هي جمعتنا في هاد الدار هادي. خبركم صدمتوني يا امي، ما كنتش عارفه بلي كوثر اختي، ولكن كنت ديما كنحس بها بحال اختي. حتى انا كنت حاسه بلي انت اختي. ياك جاتها الغيرة. والمهم كانت فرحه ولا جوج ديال الفرحات. اصلا انت اختي من شحال هادي ماشي عاد دابا. دابا خليكم من هاد الشيء كامل، انا موجده واحد المفاجاة الاحلام وغادي نضحكوا ونشطوا كاملين. نوضوا بدلوا حويجاتكم ترتاحوا باش في العشية نديروا الاحلام ديك المفاجاة. يلا. ايوا زيد اختي، زيدي تشوفي المفاجاة اللي موجده لك. زيدي سلبي سلبي. وزيدي يلا، عندك رجلك بشوية. يلا شوفي شوفي شنو وجدت لك. واو. شوفي شحال ديال التعارف جبت لك وشحال ديال البنادر. شوفي حطي داك البندير، هاكي هذه زوينة. شوفي ايوا كي جاك هادشي؟ زويني. فرحانة؟ هادي صمكه. صمكه بحالي ياك؟ واش حاتو لي الكرينات انا؟ هكا جيتي زوينة احسن من الكرينات، هكا وليتي زوينة احسن لك. ايوا دابا شوفي سيري عيطي لكوثر وامي باش يجيو يديروا معنا تا هما عشوري عشوري عليك اللي تشعري. واش انا صافي ياك من ديما كتحلمي ديري هكا. يلا سيري. يعجبهم الحال. ايوا يلا نوضي سيري عيطي عليهم. يلا ماشي نعيط بزاف. يلا سير. مسكينه اختي فرحانة. سيري ماما سيري، زيدي سيدي. هما امي كي جاك هادشي؟ بنيتي بزاف. كي جيتي؟ بنيتي يرضى عليك. وهانتوما. رجعات لي الروح ملي رجعتي لي. تبارك الله عليك اختي العزيزة، دارت لي يخليك. بنتي واحد اخر. انا فرحانة هاد النهار حيت حنا مجموعين كاملين. الله يخليك. فرحت حيت عرفت كوثر اختي. الله يخلينا ديما مجموعين. حتى انا عندي جوج خواتاتي. جوج خواتات. ايوا الله يخلينا على بعضياتنا. يخطيك عليا يا بنيتي الحبيبة. ايوا يلا بسم الله كولو. شنو قال لك هذا الطبيب عليها؟ قال لك مشي علاش؟ قال لك ça va راه دابا شوية بشوية غادي تولي هي هذيك. ان شاء الله يا ربي الحميقه ديالنا. ايوا الله يخليها لك. امين. الحميقه صافي تقلقيش. صافي زدتي فيه. يلا نديرو شي طريق وعاد ناكلو. بسم الله امي يلا سي كوثر. يلا بداو. يلا سيري. يا هلا هلا سيدي يا ولد شنو نديرو؟ عيشوني عيشوني. عيشوني.